والله لي. جيبوا لي انس، جيبوا لي اياه. الله، احنا في ال top 1، 5 مليون. شلون احنا في ال top 1 ب 5 مليون؟ ها؟ مع السلامة. شلون ادخل مع العيال؟ اصدقاء شلون؟ يا لا تغني، لا تسألنا ما نعرف. يلا تم، ما في رابع. منه. مساء النور. شلون اسكر القستات يا جماعة؟ يا شلون ادخل؟ ها؟ لا لا بنعطيهم ملابس. ايه. حول ولا قوة الا بالله. شكرا. الله يسامحك يا عبد الله. كيف حالك؟ منصور انا fans لك من التيك توك والله. كبير لك والله الله يا عبد الله. كيف حالك؟ والله طيب، دامك طيب. انت كيف حالك؟ شو اخبارك؟ انت موجود من متى في البرنامج؟ ذا؟ لا هذاك. ايوه، شو اخبارك؟ وين اخوك الصغير؟ منو؟ اخوك الصغير. ويصير خطيب ذا، اخت نيف. دقيقة، موجود في الكويت بس انت دقيقة الحين وش ارسلت لي هذا؟ جولة. ايش فيك مصدوم؟ بطلع انا ما ابي العب، اكلم جاكو، عندنا برنامج، احنا عندنا okay. مدير. يلا شرفتنا. ول كذا على طول. وينك يا المدير؟ يا المدير، يا المدير، المدير. يا المدير ودقيقة. الله يشغل ذا القستات، اقسم بالله بموت، والله بموت. دقيقة خلوني بجيكم، ها شوي بس. رجاء عاقد، ها؟ 4 6 5 3 3. ما تقلب ليش؟ اوه ارحبوا. اهلا جود. اوه هذا وجاكو 6. شوفه. ارحبي يا امجاد، ارحبي ارحبي ارحبي. جاكو راح يدور وش؟ مدري شكله اعتزل. منصور مدير اعتزل، احلفوا. تكفى عطني الإدارة وروح. خليني اكلم شو اسمه، بكلم راجو. خلود. خلاص خلاص. جاكو يدور صورته في تويتر ها. ارحبي يا دكتورة. دقيقة دقيقة دقيقة، كلنا حتى انا بغسل. كيف حالك؟ هذا ثوب من؟ ثوبي؟ هذا غسيل كوي كويت style. You know Kuwait style? There is a light. Line, yeah. انس غسيل كوي هذا مربع. كوي. ها؟ مربع هذا. إيه، مربع. تكفى لا تقرب الخلقة، خايفين من ذا البرنامج. ايش دعوة ايش دعوة؟ Normal come to evening. How many times? ما حسيتوا بالامان؟ Okay. Okay. Wait، ها، wait wait wait، دقيقة. الله، رتبوا شنطتي. Wait. هذا منصور اللعبة ذي. شوف ها. شوف. ها، شك شك، دقيقة دقيقة، يقول له معي البث. ها، ايش فيك؟ الله يسلمك. شلون؟ Okay, finish. He told me wait. اي دقيقة، بعطيه غترة. عطى ذي، عطى ذي. هذه غترة من؟ كوي بدون نشاء مربع. ماشي. هذا غسيل كوي، هذا كوي مربع بدون نشاء. خلاص. Zero نشا، zero please. طيب يا جماعة، بيدخل guest مع أحد، شلون؟ أنا دق. ادخل مع ضيدان. ضيدان، قولوا ضيدان منصور يبيك. شلون ادخل معه؟ او انس. انس قطة. احلف. ضيدان ضيدان، عرفتوه؟ خلينا نشوف الوضع. وشلون؟ شوفوا في ال top. ادخل عليه ضيفه. ها؟ ضيفه من ال top، هو بيضيفه. ضفته انا. يا الله يا ساتر يا علاجاتي. ها، شوف مرة هذه روفيناك اسمها مالت الأسنان. ارسل لي. هلا هلا ابو فيصل، كيفك؟ والله منيح، اخبارك؟ منيح، شو اخبارك؟ والله قاعدين هنا ها؟ ايه. ايه، وياكم، انا وياكم. حياك الله، حيا عين فراش عين الحاف. الله يطول عمرك، شلون البرنامج؟ والله العظيم عال العال. حلو. ممتاز جدا، انت ايش رايك فيه؟ انا والله تو هذا تدري أول. هذا كله بكم؟ وش كان؟ ما كمل 40 يوم، تدري؟ احلف. برنامج من تاسس من صار 40 يوم ما كمل. ما شاء الله تبارك الرحمن. وكل لا. تحديث يعني اول ما دخلنا كان في غلط بسيط يا ولد، غيروه بيومين كذا، server جديد، كل شيء والله؟ صنعوه بيومين والله. ما شاء الله تبارك الرحمن. إي والله. انا اراهن على شاء الله. البرنامج هذا، انا اراهن على البرنامج هذا، البرنامج هذا راح يوصل باذن لمرحله. الله باذن الله. بإذن الله. بيصير عالمي ان شاء الله. تدري عاد الحين الاول على الشرق الاوسط في التحميل. وين هو؟ برنامج ذا. اي ما شاء الله، المشاهير كلهم يعني في اسبوع او اسبوعين تقريبا كلهم توجهوا على البرنامج. اتفق. شوف، تدري انها غلطة التيك توك اللي سووها؟ يستاهلون، باندات اللي ما لها داعي ايوه، شفتها؟ إيه. شفتها والبوتات الغلطة؟ هي اللي خلت العالم سيدا وين يوجهون الجاكو. اتفق. والله العظيم يعني شوف، والله ان اللي مسوي البرنامج هذا امه دعيت له، والله يوفقه ويرزقه. امين ان شاء الله، امين. اي والله العظيم كلنا حاقدين زعلانين على التيك توك. شايلين مخطرنا. قسم بالله اني شال، انا معطيني ban، تدري ليه؟ ليه؟ عشان قايل عرفت عبد الله سويد. ايه. عشان قلت له يا دب بس. اعطوني انا ban. تخيل انت انا في انسان مختل عقليا هندي حلو، سوى لي حركة غير اخلاقية، قلت له كل تبن بس كل تبن. هو سوى لي حركات غير اخلاقية، قلت له كل تبن، جيت بطلع اعطاني حظر اسبوع. احسن يستاهلون، يلا يا ربنا يطيح البرنامج ذا. يا اي والله. والله البرنامج هذا انا اشوف انه حلو، مستقبله حلو. ارتحت، حسيت بالانتماء الحين. قاعد يقول كل غلطاتهم كوم وانهم يدعمون الملونين. اصبر راح ال comment. انه اقصد انه البرنامج ذاك يدعمون الملونين، فهمت؟ الاسود. ايه ما خير. اي برنامج صيني يعني، لا والله العظيم ما عليه لا رقابه ولا شيء، ولا وفوق هذا شوف ميزانيته الحين واصله فوق، تدري انها تعدت شو اسمه تويوتا بمراحل. بقلدك صوت وانت تفهم انا منصور. ها. جبت هايد يا ولد. هم على كل حال، لا مو على كل حال. هلا هم هناك كذا. احلف. والله تيك توك. تراك عارف امور خفيه. والله. ايه ها برنامج سعودي، حتى تدري رابطين هنا عندنا في السعودية شو اسمه STC Pay، في الكويت يسمونه ال Link، فهمت؟ إيه. هنا تخيل كذا على بطاقتك على طول على طول. زين ايش دراك انها تشك تشك؟ لي نسبه. وش دراني يعني منصور؟ وش دراني؟ اسمع كلام، اسمع كلام. زين اسمع، سم. انت كم قد لك في البرنامج هذا؟ تدري معلومة يا منصور اني انا وانس من قبل ما احد يبث في البرنامج انا وانس محملينه. انا بعد. يعني انا وانس جاني انس قضيدان هذا برنامج هذا مسويه قبل شهر، مو شهر بالضبط. يا انا وانس بعد كذا فهمت. او ما جاني انس قال اسمع هذا برنامج جديد حق بثوث تبي نبث فيه؟ قلت انا معك في اي شيء، انا تبي تعزيز خذني. قال حمل واحجز user. حملت وحجزت رباعي انا TALF. الله يقطع ذا الوجه ما في تبان. ايه لا جديد. عندك مستوى منصور؟ ايه ترى تحسب انها بس انا الحال اللي جاي، ترى انا مدعميني جايين على الصدام. ايش ذاك انت؟ ايش ذاك؟ يا نسيت ان الحبة هذه فوار. من هو؟ فوال؟ يا عزتي انا مفطر. فوار. اصبر، هو حطها ثم شرب كولا. ما هو كولا، انا نسيت انها فوار، احسب انها حبه كذا بلع. والله اني نسيت يا رجل. هذه فوار. انا معي الم بالاسنان اللي قال لك هم العرس ولا وجع الضرس، وجع الضرس ولا هم العرس. والله صادق. انت هملت العرس طيب؟ كلها ثنتين. منصور متى تتزوج منصور؟ انت لك سنتين مشهور منصور، تزوج منصور. واذا لي سنتين ترى هي وش بالمدة يعني؟ الا انا لي سنة، انا السنة الجاية ان شاء الله اتزوج. وشلون؟ يعني تكون وقتها كونت نفسك ها؟ كونت نفسي، يكون brand ي خلاص صار عالمي ان شاء الله، يصير الامور فهمت شلون؟ عندك خلاص. وشو؟ اصلا كونت نفسي. اي وش brand ك طيب؟ 36. وشو 36 ذا؟ قريبا اذا رحت لندن، انت تروح لندن دايم صح؟ ايه. اذا رحت لندن ان شاء الله حلو، راح تلقى باذن الله، تلقاه في الشوارع. وين تروح بعد؟ على انا بحط كفو قطيب يا حبيبي. اي مكان انت بتروح له راح ازرع فيه ال brand. انت وين بتروح؟ انا بروح مدغشقر؟ ايه في دعم قاعد يجيني. تعال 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 تعال. تكبسوا كبسوا يا عيال، كبسوا يا عيال، تكبيس يا عيال، تكبيس تكبيس يا عيال، تكبيس لا يروح تكبيس يا عيال. موضوع تكبيس يا عيال. ها ها يلا ورا، يلا يلا يلا. يعني احد يدف score ب group. شربك شربك، احد يدف score بشربك عشان نقول لهم تكبيس. اضحك عليهم. عص صدام منصور. ايش؟ على الصدام. ارحب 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 يا قايد ارحب. ايه ايه تكبيس، ايه ايه تكبيس، ايه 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 دفوهم دفوهم يا عيال، ايه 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 حيك حيك. تكبيس يا عيال. بالله اول يوم. عيال تكبيس. لا ما يصير القايد يا اخي، دقيقة. لا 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 ابو فيصل. خلي الدعوة جماهير يا اخي. لا ابو فيصل، ابو فيصل رجاء، يلا ابو فيصل رجاء. يا عيال شربك شربك. قايد يا قايد. حيك يا قايد. triple يا عيال، triple triple triple. 79 ورده يا عيال، قفلوا ال double. 79 حلاوه، 79 حلاوه يا عيال، قفلوا ال double. 79 حلاوه. والله يمدي يا عيال، حلواتكم حلوياتكم يا عيال، حلويات. خلي عندك يجون عندنا، اللي عندنا كلهم ما حملوا، ما عندنا ورد. حتى احنا ما عندنا اشوى، حتى بدون double، اللعب بدون double. يا ليل يا عيال ورد، يا عيال. وش نرجع لهم الحين؟ من وين نجيب لهم ورد؟ حلويات يا حلويات. اهلا اميره. الله اميره. قايد يا قايد ارحب. ارحب يا عبير. سكر ال double بدون double يا عيال، اللعب بدون double. قفلتوه منصور؟ 30 بس. ما قفلتوا صح؟ خلاص. لا وش ذا خلط بعد اخس. احنا قفلنا ال double. لا يشرب مع طلع قصير. منو اللي قصير؟ انت قصير ابو فيصل، ايش فيك؟ لو سمحت. اهلا اللي باي. يا عيال جو. قايد قايد يا قايد. ارحب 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 ارحب. انا حيك حيك يا قايد، حيك حي والله هالراس يا قايد. منصور bro، ارحب ارحب يا ابو غانم، ارحب يا ابو غانم. حيكم حياه، حيكم حياه. عيال شيروا المدري من. ابو غانم ما في كل البرامج. تدرون ان ابو غانم يدعم حتى في الواتس؟ من؟ ابو غانم يدعمني حتى في الواتس. من ابو غانم؟ bro bro. ابو فيصل حيك حياه يا ابو فيصل. ارحب نون ام بابيون. يا اخي كل شيء ضيدان والله ما يدعمني الا جمهوري والله. طيب كم score ك يا منصور؟ 17. اي اعتراض؟ ترى اقسم بالله بقول لك الوعد لا طلعنا من الملعب. الوعد في التيك توك والله يعني. والله ما العب. فارد عضلاتك علي. ما العب. هذا اول live لي. okay okay okay. اي والله صدق في 7 على اساس اللي يدعموني جيراني انا. وشلون؟ انت تقول داعميني جمهوري يعني، اقول على اساس انا اللي داعميني جيراني يعني. خلني اقول لك مثلا، ونعم باللي عندك، بس انا اتكلم عن اللي ما عندي. اسمع والله ما اسمع قايد. ليش ما معليش ابو فيصل والله مو قاعد اسمعك والله. والله في حر هنا وفي شيء يطير وفي منهم ما نشير يا اخي. خلاص حط جيبوا مرقه، حطوا وجيهكم واطلعوا، خلوا وجيهكم مغسوله بمرقه. وش تسوي؟ والله قايد يا جماعه، والله قايد، والله قايد، والله قايد. اسكت انت، لا تتكلم لا تتكلم. ارحب يا قايد، ارحب. حيك حياه يا قايد، حيك يا جماعه. قايد ابو غانم نوفا. قايد جعل ابوك في الجنه. اي والله ما قصروا. ابيض وجه الله لا يهينك. لا انت، لا انت يا شيخ. جولتين يا ضيدان وخلاص تعال. الحين نظام منصور جولة على البرنامج حقنا. لا على كيفك. برنامجنا جولة. والله ما لنا شغل. ليه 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 يا ولد؟ برنامج جولة، كل جولة بحكم. تنفذ لي الحين انفذ لك بعد شوي. والله جولتين ما نلعب جولة. جولتين. هذا نظام زي الربع، زي الاتحاد. فوزوني فوزوني ولا بخرب؟ فوزوني ولا بخرب؟ فوزوني ولا بخرب؟ يا جماعة تكبيس تكبيس تكبيس. نبيها تسخن. تسخين. الإضاءة غلط، شو اسوي؟ جماهير الاتحاد شيكم شخصنتوا عادي ترى ذبه. okay حبايب، على راسي الاتحاديين، على راسي ابو نوران. ها؟ لا لا، كومنتات فجأة صار كلهم يشجعون الاتحاد، خبرهم متابعين هلاليين ما ادري ايش جاهم. ما شربت غازيات والله. ايش فيكم؟ صح، البيبسي اللي قبل شوي مخلص على الغازيات يعني، صح؟ زين. يضحك قايد ارحب. لا نصراويين ابلش. double شلون تسكر عندنا؟ double double الله. هزيمة الرعد، welcome. Triple، هذا triple، ايوه تكبيس. 800. تكبيس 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 يا عيال. تكبيس. Triple تكبيس تقفل. ابن زايدي والله تقفل. تكبيس طيب. في ذمتك؟ والله تكبيس، حيكم حياة. اي والله. جماعة من top 1. Triple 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 يا حي عيال. عينه انس، هو مقفل top 1. ورسوم التجوال. ايران. Triple يا عيال.